السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. طاحت عندكم شي شتا؟ كاينه شي شتا عندكم؟ كي دايره الاجواء عندكم؟ شكرا بزاف بزاف لكم على التعاليق ديالكم. اليوم بعيد على الطبخ وبعيد كل بعد على وجبات عشاء ولا غداء. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي انا شخصيا جربتها وقلت لي ما لا ما نشاركهاش معكم، اللي وصفه فعاله للناس اللي عندهم الزكام ولا الوليدات الصغار اللي عندهم الزكام. وهاد الايام راه كاين هذا الرواح هذا بزاف، ضرب الدراري الصغار بالخصوص. أه كنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم مع الاهل ديالكم. والله الا وصفه، اش غنقول لكم، الا راها زوينه مليون في المية. عوض ما تبقاي تمشي تشري لي سيرو من الفارماسيان وتبقاي تجيبي في الدواء ديال الفارماسيان اللي كيقتل المناعه للدراري الصغار وما كتبقاش عندهم مسكن مناعه. من اليوم ما غتحتاجي لا سيرو ولا قويلبات ولا حتى شي حاجه. ديري هاد الوصفه هادي وحكمي براسك، وعاد رجعي خلي لي التعليق ديالك وقولي لي كي جاتك هاد الوصفه. وصفه زوينه بزاف بزاف بزاف، صدقوني انا جربتها وبغيت نشاركها معكم تجربوها حتى نتوما لوليداتكم. زوينه بزاف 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 للرواح والكحبه. خاصه هنايا كما كتشوفوا عندي البصله الحمراء مقطعه دواور وكاس ديال الماء والعسل الحر. هذا غنديروا واحد الخليط اللي بحال السيرو النيت، كتخليه في دارك بحال السيرو. غادي تشدي هذا الكاس، غديريه في كاسرونه وغادي تنزلي فيه هاد البصله ديالك هادي، وغتخليهم يغليو مزيان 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 للمده ديال واحد 5 دقائق ولا 6 دقائق، حتى كتبان لكم ديك البصله صافي راها طاحت. ومهم راه كتعرفوا البصله ملي كطيب راه كتولي حلوه، ما كتبقاش مره على حساب الدراري الصغار. زعما تقولي لا راه ما يبغوش يشربوها هذيك حيت راها حاره، ولا كلنا كنعرفوا البصله ملي كطيب كتولي حلوه ما كتبقاش حاره. وملي كيطيبوا مزيان وكتطلق ديك البصله مزيان في داك الكاس تاع الماء كيغليو مزيان، كتزيدي واحد 2 معالق كبار ديال العسل الحر. وهنا بغيت ناكد على العسل الحر البنات. العسل الحر خاص يكون عسل حر 100%. وصافي كتخلطيهم وكتديريهم في واحد القرعه وكتبقاي تعطيه لولدك قبل الماكله، قبل الغداء، قبل الفطور، قبل العشاء، قبل ما ينعس زعما. صدقوني اذا انا راه ما جيت نشاركو معكم حتى لقيت ان النتيجه ديالو فعاله مقارنه مع بزاف ديال السيرويات كنا كنشريوهم وكنضيعوا فيهم الفلوس غير على والو. هاد السيرو هذا اللي غديري لوليداتك في دارك والله تزوين بزاف بزاف بزاف. عافاكم البنات، بارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم مع الاهل ديالكم مع الناس اللي عندهم الوليدات الصغار وكيحيروا معاهم وكيوحلوا معاهم في هذا الوقت ديال هذا البرد ووقت الرواح ووقت الزكام. هذه راها وصفه انا جربتها شخصيا. المهم انا غادي نوريكم كيفاش غادي نصايب هذا السيرو هذا. خليكم معايا، واللي باقي ما تابوناش عافاكم دير لي ابوني ويفعل الجرس باش يوصلوك كل جديد، ويدخلي لي لايك، وما تنساوش تبارطاجيو لي فيديو مع الاصدقاء ديالكم. وكنشكركم بزاف بزاف بزاف. وها نتوما البنات كيف ما كتشوفوا بعد ما غليت داك الكاس ديال الماء، شحال بقى فيه؟ بقى فيه نص كاس ديال العنبه. دابا غنضيف له 2 معالق كبار ديال العسل الحر، وغادي نبقى نعطيه كل معلقه صغيره وتبقاي تعطي الابن ديالك ولا مهم نتيا ولا شي حد في العائله، المهم سواء كان كبير ولا كان صغير هذا الشخص يبقى ياخذ معلقه صغيره قبل الغداء، قبل العشاء، قبل الفطور. وكنتمنى تبارطاجيوها فعلا. كنتمنى هذا الفيديو يوصل بزاف ديال الناس باش يجربوا هاد البصله مع العسل الحر، كتجي رائعه بزاف للزكام. بسلامة عليكم وشكرا لكم بزاف، خليت لكم الراحه. الفيديو قادم ان شاء الله، تهلاو ليا في راسكم. بسلامه.